السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن أنواع فيزا الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن أنواع فيزا الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية هي متعددة، وهناك نوعان. نوع سوف نسميه بفيزا للهجرة، وهذا النوع يخول للمتحصل عليها عندما يدخل إلى الولايات المتحدة الإقامة الدائمة. وسوف نذكر من هذا النوع المهم والذي هو يعني يشتغل عليه بشكل منظم لدى دوائر الهجرة داخل الولايات المتحدة. نذكر منه لم الشمل العائلي، وهناك القرعة العشوائية الأمريكية، وهناك فيزا استثمار أو عمل بالولايات المتحدة، وكذلك هناك اللجوء إلى الولايات المتحدة. إذا ذكرنا لكم النوع الأول، ننتقل إلى النوع الثاني، وهو يحسب على فيزا لغير الهجرة. نذكر من ضمنها الفيز التي تطلب يعني بشكل دائم لدى السفارات الأمريكية. نذكر منها فيزا سياحة، فيزا علاج، فيزا زيارة، فيزا دراسة، وهناك أنواع متعددة. إذا بالنسبة لأنواع فيزا الدخول إلى الولايات المتحدة، وضحنا لكم بأنها تنقسم إلى قسمين. نوع يسمى بفيزا للهجرة. لماذا نسميه بفيزا للهجرة؟ لأنه يخول للمتحصل على هذا النوع من فيزا الهجرة الإقامة الدائمة. بالطبع سوف يتحصل على الجرين كارد، ومن بعد ممكن أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية. أما بالنسبة للنوع الثاني لفيزا لغير الهجرة، هذا النوع عندما يتحصل عليه يعني الشخص المقدم على هذا النوع، بالطبع لا يخول له يعني القانون أن يمكث أو يقيم إقامة دائمة بالولايات المتحدة. مثلا قدم شخص على فيزا سياحة، فيزا سياحة لا تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة، وكذلك فيزا مثلا علاج إلى غير ذلك. إذا نوع فيزا لغير الهجرة، هذا النوع هو يسمى بفيزا لغير الهجرة، وبالطبع هذه التأشيرة تعتبر غير مؤقتة، ولازم الحاصل عليها أن يعود لبلده الأم عندما بالطبع ينهي يعني القانون يعني الموضوع والمؤقت في هذا النوع من التأشيرات. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن لازم أن نفرق ما بين فيزا الهجرة وهي تخول لنا الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة، وفيزا لغير الهجرة لا تخول لنا الإقامة بالولايات المتحدة الإقامة الدائمة، بل علينا العودة لأنها فيزا مؤقتة. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. إذا بالنسبة للنوع الأول، أي فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، بالطبع سبق أن وضحنا لكم يخول للحاصل على هذا النوع من هذه التأشيرة أن يتحصل على الجرين كارد، ومن بعد أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية. وإجراءات هذا النوع من الفيز تتم بالولايات المتحدة، أي أن هذا النوع بالطبع يقدم لدى دوائر الهجرة. بالطبع هذه الفيزا تدرس وتعالج، أي أن ملفها يعالج لدى مكاتب الهجرة بالولايات الأمريكية، وكل نوع من هذا الفيز يأخذ وقتا كدراسة ومعالجة لها، وهناك مدة محددة لكل نوع من هذه الفيز للهجرة إلى أن يصل المعني بملفه إلى الوصول إلى الإجراءات الأخيرة والحصول على الفيزا. هذا ما بعد الخطوات والمراحل التي تتم بالولايات المتحدة الأمريكية من البداية إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم لدى السفارة الأمريكية. بالطبع بالنسبة للشخص المعني بملفه، عندما سوف تحدد أو يحدد موعد مقابلته لدى ضابط الهجرة الصلاحية في منح الفيزا أو في رفض الفيزا له. هذا قانون بالطبع موضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. إذن وضحنا لكم بأن فيزا الهجرة
إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع الخطوات والمراحل وبالطبع الإجراءات التي تتعلق بالملف تدرس بالولايات المتحدة، أي لدى مكاتب الهجرة. عندما يدرس الملف بشكل نهائي ينتقل إلى المرحلة الأخيرة، وهو إرسال الملف إلى السفارة الأمريكية بالطبع لكي يتوصل الشخص المعني بملفه بالموعد والمقابلة. هنا وضحنا لكم ممكن أن هذا الشخص المعني بالأمر أنه تمنح له التأشيرة، ممكن أنه ترفض له التأشيرة على حسب ظروف الملف. بالطبع هل يتوفر هذا الشخص المعني بملفه على شروط ومؤهلات وإلى غير ذلك، بنعم أم لا؟ أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. ننتقل إلى فيزا لغير الهجرة. بالنسبة لهذه الأنواع المختلفة وذكرنا لكم ممكن الاشتغال عليها وتقديم ملفها خارج الولايات المتحدة، أي في بلد الأم الشخص المعني بملفه لدى السفارة الأمريكية. كل هذه الأنواع من الفيز لغير الهجرة يشتغل عليها بقانون بالطبع داخل السفارة الأمريكية في بلد المعني بملفه، وهناك مراحل كذلك وإجراءات ومدة لدراسة الملف إلى أن يصل الشخص المعني بملفه إلى الإجراءات الأخيرة، وهو الموعد والمقابلة لأجل إتمام الإجراءات والحصول على الفيزا أو عدم الحصول عليها. إذن وضحنا لكم بأن إجراءات فيزا الهجرة إلى الولايات المتحدة والتي تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة في أمريكا، بالنسبة لطلب فيزا الهجرة وضحنا بأنه يقدم الطلب داخل الولايات المتحدة. أما بالنسبة للفيزا لغير الهجرة فهذه الأنواع من التأشيرات الطلب يدفع خارج الولايات المتحدة، أي لدى السفارة الأمريكية في بلدكم الأم. إذن وضحنا لكم بأن هناك فرق ما بين فيزا هجرة وفيزا لغير الهجرة فيما يتعلق بكيفية تقديم الطلبات. وسوف نوضح لكم بأنه الخطوات والمراحل الأولى من التقديم سواء داخل أمريكا أو خارج أمريكا على كل نوع من الفيزا هي التي سوف تخول للمقدم عليها الحصول على الفيزا أو عدم الحصول عليها. في حالة قدم يعني هذا الشخص ملفه بنظام وعرف ما له وما عليه، هذا ممكن أنه سوف يتقدم إلى الأمام، أي أنه لازم يعرف المؤهلات والشروط إلى غير ذلك التي تتعلق بكل قانون يعني يخص كل نوع من هذه الفيز. إذا عرف ما له وما عليه هنا الأمور سوف تمر مرور الكرام عندما يقدم على هذه الفيزا من المرحلة الأولى إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم لدى السفارة الأمريكية لإتمام الإجراءات. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. لهذا ننصح الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على تقديم ملفاتهم سواء لفيزا هجرة أو لغير الهجرة أن تعرفوا ما لكم وما عليكم، هذا لكي تتم أموركم إن شاء الله بخير وسلام، ولكي تتحصلوا على الفيزا بدون مشكل، لكي أنتقل بكم إلى نقاط مهمة. إذن إذا أردنا أن تسلك أمورنا بخير وسلام وبدون عرقلة، وهذا عائد للمؤهلات والشروط المعينة والمطلوبة في كل فيزا سواء للهجرة ولغير الهجرة. بالنسبة لفيزا الهجرة داخل أمريكا ممكن أننا نشتغل عليها لوحدنا، أي نقدم الملف لدى دوائر الهجرة في حالة المعرفة عن كيفية تقديم الملف وهذا النوع من هذا الفيزا، أي في حالة أن المهاجر المقيم بالولايات المتحدة يريد أن يقدم لأهله ويعرف ماذا يفعل. هنا بالطبع قانون الهجرة الأمريكي يخول له هذا، ليس هناك من مشكل. المهم هو أننا نجد المؤهلات والشروط المعينة أو المطلوبة في هذه الفيزا، يعرفها جيدا، يعرف كيفية تقديم الملف لدى مكاتب الهجرة. هنا ممكن أن يتوكل على الله وإن شاء الله الأمور تمر مرور الكرام. وفي حالة أن هذا الشخص المعني بتقديم الملف ليس لديه المعرفة عن كيفية التقديم، ممكن هنا تكليف محامي هجرة لتقديم الملف، وسوف يسهل
يعني المحامي عليكم أمور مهمة متعلقة بتقديم الملف من البداية لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة، ويظل بالطبع المحامي ساهرا على الملف إلى أن يصل إلى المرحلة الأخيرة، وهي إتمام إجراءات لدى السفارة الأمريكية للشخص المراد لم شمله والشخص الذي هو معني بالهجرة إلى الولايات المتحدة. وكذلك للتأكيد بالنسبة لفيزا القرعة العشوائية الأمريكية، كذلك هي محسوبة على فيزا الهجرة إلى الولايات المتحدة، ولكن يقدم المعني بها في بلده الأم، أي أنه يقدم عليها الشخص المعني بالأمر ليس بأمريكا، بل يقدم عليها ممكن في بلده الأم أو في بلد يعني مقيم بها خارج بلده الأم، ليس هناك من مشكل، ويخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يقوم بهذا. رغم أن القرعة الأمريكية نقدم عليها خارج الولايات المتحدة، بالطبع الملف الذي يخص المعني بالأمر سوف يدرس داخل الولايات المتحدة لدى مركز كسسي بالولايات المتحدة إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم. عندما يدرس الملف بشكل نهائي يرسل إلى السفارة الأمريكية التي سوف ينهي فيها المعني بملفه مقابلته للحصول على الفيزا. إذن كذلك بالنسبة للقرعة العشوائية الأمريكية هي محسوبة على فيزا الهجرة، وبالطبع هي قوانينها سوف نجدها تختلف على أنواع أخرى من الفيز. نعم، كل نوع من هذه الفيز التي ذكرناها لكم سوف نجد الأسماء هي مختلفة، كل نوع لديه اسمه، كل نوع يعني لديه قوانين في شكل، كل نوع سوف نجد فيه مدة منتظرة إلى غير ذلك. والقانون الموضوع في القرعة العشوائية الأمريكية يظل ما بين قوسين يعني في شكل، وإجراءاته في شكل، وهناك مدة منتظرة إلى غير ذلك. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى الفيز لغير الهجرة، ممكن التقديم عليها لوحدنا داخل بلدكم الأم، سواء يعني عبر مكتب متخصص لتقديم الطلبات لدى السفارة الأمريكية، أو يقوم الشخص المعني بملفه للتقديم لوحده في حالة أنه يعرف كيفية التقديم الطلب على حسب يعني التأشيرة التي يريد هو، فممكن له أن يقدم الفيزا التي شاء لدى السفارة الأمريكية في بلده الأم. وننصح في حالة عدم المعرفة والدراية لأخذ الموعد وتقديم الطلب لدى السفارة الأمريكية، ممكن الاستعانة بمكتب متخصص في مجال تقديم الطلب يعني أو طلب الفيزا لدى السفارة الأمريكية، وسوف يسهل عليكم المكتب مراحل وخطوات التقديم من البداية إلى أن تصلوا إلى الإجراءات الأخيرة، وهي الموعد والمقابلة. ونؤكد على نقاط مهمة بالنسبة للأنواع التي ذكرناها لكم من هذه الفيز، سواء فيزا هجرة أو فيزا لغير الهجرة. سوف نجد كل فيزا يشتغل عليها في شكل، لهذا ننصح الإخوة والأخوات قبل ما تقوموا يعني بالتقديم على طلب فيزا أو نوع من فيزا هجرة أو لغير الهجرة، يجب أن تعرفوا كل صغيرة وكبيرة، تعرفوا يعني المؤهلات والشروط التي هي مطلوبة في كل نوع من الفيزا، تعرفوا بالطبع جميع الإجراءات الاستباقية التي لازم أن تشتغلوا عليها قبل التقديم إلى أن تصلوا إلى المبتغى والمراد. لأنه في حالة أنكم لم تقوموا بدراسة هذا النوع الذي سوف تقدموا عليه من هذا النوع من الفيز، بالطبع سوف تقعون في المحظور. لهذا ننصح في حالة أنكم ليس لديكم يعني المعرفة عن كيفية تقديم الطلب، بالطبع ممكن الاستعانة يعني بالنسبة للذين يريدون التقديم على فيزا هجرة بالولايات المتحدة، هنا الاستعانة بمحامي هجرة للاشتغال على الملف. في حالة أنكم تعرفون ممكن أن تقدموا لأنفسكم، ليس هناك من مشكل. في حالة أننا مثلا أردنا أن نقدم
على فيزا لغير الهجرة ولا نعرف القوانين الموضوعة في هذا النوع من هذا الفيزا لغير الهجرة، لازم الاستعانة بمكتب، والمكتب بالطبع يعرف ماذا يفعل، يعرف جميع النقاط المهمة التي يشتغل عليها لتقديم الطلب لدى السفارة الأمريكية. وهنا بالطبع سوف لن تكلفوا عليكم يعني الأخطاء وإلى غير ذلك، وسوف تسهل عليكم أشياء مهمة تخدم مستقبل يعني صلاح وكذلك نجاح ملفكم إلى أن تصلوا إلى الموعد والمقابلة. وبالطبع نتمنى لكم جميعكم إتمام الإجراءات بخير وسلام والحصول على الفيزا بدون مشكل. إذن وضحنا لكم النقاط المهمة عن أنواع فيزا إلى الولايات المتحدة، وضحنا لكم كذلك كيفية التقديم عليها من البداية إلى أن نصل إلى المبتغى، وإن شاء الله مستقبلا سوف نوضح لكم نقاط مهمة لكي تشتغلوا عليها، هذا لكي تتم أموركم بخير وسلام. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة لكي يصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.